انا سايح. بعد في تونس احنا داخلية صفقوا علينا تعدينا بالجنيه صفقوا علينا جونا به خوا خوا تونس خوا جونا به في بلادنا مربوحه ولا كاينه في بلادنا ولا تو مسار. مرحبا بكم يا رجال، ما كان والو. مرحبا. لا لا نكوني ديما صغار. لا لا. ولي ولي انصار الشبيبة وانصار التراجي سوء تفاهم برك. احنا ماشي تاع مشاكل. مرحبا باخواننا التونسيين والتراجي معانا في الجزائر وفي JSK وفي التراجي واللي يربح وحنا نربحوا ان شاء الله. وتراجي و JSK احنا ما نهبطوش. وفي معتوب حنا مزيان JSK في تراجي وتراجي الدولة. واش على التليفون تاع التراجي تراجي و JSK ما كان لا هذه عدوه ولا هذا ماتش تاع football meilleur qui gagne ان شاء الله حبيبي. JSK حنا JSK نحبوا تربح فريق تاعنا.